في ذات الملف، لا يزال سكان بعض العمارات بولاية وهران متخوفين بسبب مطالبة الأقدام السوداء لإخلاء منازلهم. تفاصيل أكثر مع شاهين زيزوي أقول وسارة فرندي. 54 سنة مرت على الاستقلال، إلا أن تبعات الاستعمار لا زالت تلقي بظلالها على الجزائريين. في عمارات الكمين ونهج الصومان بوهران، يطرد الجزائريون بأحكام قضائية من عمارات تعود ملكيتها للأقدام السوداء. جدودي كانوا يخلصوا الكريا على هذا السيد من هذاك الوقت، les issus de loyer هما لا الجداد الماتوا الله يرحمهم ويوسع عليهم، ومن بعد جاو الامهات تاعنا والاباء تاعنا، ولينا نخلصوا الكرا على هادو الناس. من بعد كبار كي ولاو يموتوا، هذا الانسان ولا يقول لنا اللي تموت تما يعطينا المفاتيح تاع الدار. يجي الان يطردونا بديارنا. عيشوا حنا وليداتنا وكاع كاع الجوارين ان شاء الله. شحال من عام رانا في رحبه، علاه يديروا لنا هكا؟ علاه؟ كيف ولاد الشهداء، ولاد المجاهدين ينقاسوا، ولاد الحركة يبانوا. احنا هذه اللي رانا باغيينها، احنا باغيين حقنا. يجد قاطنو العمارات أنفسهم في الشارع بعد بيع الأقدام السوداء ممتلكاتهم للجزائريين، تسوية ملكيتهم بعد مطالبة هؤلاء بإخلاء ممتلكاتهم. دروك هاد الناس هادو اللي راهم يقولوا باللي هاد الملكية تاع جدنا منا ومنا، سيدي الملكية تاع جدك، جدك مات في 63، كيفاش تقعد انت 51 عام حتى كي رحنا حنا نديروا تسويه وضعية تروح تقول الملكية تاع جدك؟ كاين صوالح اللي anormal، والوثائق تاعه خدموهم له في فترة record، ما كانش اللي بالك في العالم كاع ما كانش اللي يخدموا له وراقيه في مده كيما هذه.